كلنا نعرف ان القرطة حيوان مفترس. في فيديو اليوم راح نتكلم عن القرطة. السلام عليكم اصدقاء وحياكم الله في فيديو جديد. اذا اول مرة تتابعنا تضغط على زر ال like حتى تكون واحد من اصدقائي. كالعادة جهز اكلتكم المفضلة او مشروبكم المفضل، خلينا نبلش. ده قصة القرطة انه هو حيوان مفترس وقوي وابد ما يموت. هذا القرطة يفترس الاطفال او ياكل الاطفال، بس الاطفال. هو القرطة انه يخاف من الشخص الكبير، مثلا اذا شاف شخص كبير، صح يركض ورا الشخص الكبير، بس يخاف من الشخص الكبير القرطة، وفعلا يخاف من الشخص الكبير. وهذا القرطة يتواجد بوادي السلام بالنجف. هو هسه عرفناكم على القرطة وهي تفترس الأطفال، وبكثرها موجودة بوادي السلام، يعني مو بكثرها، كانوا يصيدوها خوفا من الأطفال. ففعلا القرطة حيوان مفترس، ودير بالكم منكم تروحون لوادي السلام مثلا زيارة الميت وتاخذون أطفالكم، لأن هناك موجودة هواية من القرطة. أتمنى أن عجبتكم القصة، استمتعتوا بها. رسم تضغطون بزر ال like وتتابعونا على انستغرام. أخوكم ياسر، سلام.